Coucou, coucou tout le monde, coucou tout le monde, coucou حبايبي, coucou الناس, voilà, نتبع فيا الناس الكل في اليوتيوب وفي mes lives sur mes Facebook et tout. عم بالي ça fait longtemps, j'ai pas fait vidéo sur le YouTube. Ben voilà, ben voilà. وكاين ناس aussi يبعثوا لي مساكن نقول لهم je suis désolée, très désolée. Ben voilà, انا جيتكم اليوم ان شاء الله. ان شاء الله بدو فكرة toujours des astuces pour le visage. Ben voilà وطليت عليكم ان شاء الله. هذه زعما ملاح بزاف جربتهم ونزيد نعاودهم ان شاء الله قدامكم ان شاء الله باش تزيدوا ديروهم سورتو سيت بيريود هذه تاع الخريف. باغ اكزومبل كيما انا توجور هذه لا بيريود يخرجوا لي حاشاكم دي بوتون. فوالا جي دي بوتون. فوالا جبت لكم حوايج توجور طبيعيين وحوايج كاين في كل دار في كل كوزينه. هسا سي كلير. فوالا ان شاء الله نقسمهم معاكم ونديروا هادم لي فيديو كل مع بعضنا. واش نطلبوا من واش يتطلب هادم مع الزوز ان شاء الله كما قال الاخر وديروهم ويعجبوكم كيما العاده نورمالمون. يعني لي كوماج مهما واش ندير انا دي كوماج زعما تاع البار ايتو كاين زعما حوايج اللي نعتهم ديجا قبل. مي كاين زعما حوايج هذوما تاع الدار انا والله جو بريفير سي ميو. انا كي نعمل لي كوماج ولا نعمل استيوس ولا زعما حاجه تاع الدار وجهي يكون اكثر. وكاين حوايج باغ اكزومبل يخرجوا لك باسكو ساعات حاشاكم يكونوا لي بوطون تحت الجلد يبا يخرجوهم. فوالا هذه تاني فكره زعما كي تخرجيهم وتخليهم هكا حتى يروحوا مع وحده ما كلات بربشوا ولا حاجه. باسكو الواحد مع بالكم يعني كل سورتو لي فام كي بربشوا الوجه زعما يزيد يقوى اكثر. فوالا جام با سا موا اوسي. فوالا ان شاء الله اليوم نبداو. عندي دو استيس كيما قلت لكم ان شاء الله يعجبوكم ونبداوهم ان شاء الله مع بعضنا. اول حاجه سي كوا اليوم عندي حاجه مليحه بزاف. نعملوا واحد بيان سور واحد الاول التقشير والثاني هاو يكون دوزيام غوماج ولا دوزيام تروك. فوالا اليوم واش لازمنا شويه قرفه comme ça. Pardon. Une cuillère de cannelle تاع قرفة en poudre. الناس الكل عندها في الدار وكل شيء. فوالا القرفة باه نستعملوها توجور نستعملوها avec du miel. دوك نميلانجيها avec le miel. فوالا والثاني حاجه وسي طبيعيه وحاجه مليحه ياسر. تسمى نقول لكم باك لي زانغريديون اي ابخي زعما نسبليكي لكم اكثر. بالنسبه للثاني تاي اخضر دو تي فيغ. في كل دار كاين التاي. فوالا التاي نستعملوه تاي اخضر نستعملوه لا يورت ناتور. فوالا سي سا. هادوما ملاح بزاف. ودوك نعملهم قدامكم وتشوفوهم وان شاء الله يعجبوكم. فوالا باه نبدا نخلط انا جو في مون ميلانج. فوالا توجور حاجه تكون صغيره وان بانسو ولا حاجه باش تفي طون تروك. نبداو بالتقشير هي القرفه تاع القرفه. تسمى القرفه مع بالكم مليحه غنيه بزاف تسمى في الماكله ولا كيما هاك سورتو واحد هكا كاين واحد يشربوها دي تيزان بور ديابيت. مليحه بزاف يعني مفيده للكور تاع العبد. اون ديري انتيبيوتيك انا نعيط لها سيتي انتيبيوتيك كيما تشربي الانتيبيوتيك كيما هي زعما للوجه يعني مليحه ياسر وكل شيء. حطيت القرفه تاعي انا هنا. فوالا اي ابخي باردون بس دوك نقول لكم باسكو علاه تشيح شويه الوجه هي. دوك نقول لكم واش تعملوا زعما قبل ما تبليكيو قبل ما تبليكيو هذا لو تروك هذا كي القماش كي تقشير. يابا دوك نقول لكم فوالا نحط شويه عسل تاعي. مش نحط زعما هذه لا مارك العسل بالنسبه سورتو انا مقتريعه. بون بنات بلادي حبايبي ميزامور كيما قال الاخر العسل يكون عادي. كاين واحد عنده عسل باغ اكزومبل تاع الكرافه كاين كرافات اون فيغ بزاز ولا هذا يعني سي با اوبليغاتوار. انا هذا الشيء عندي بقول جو اوتيليز سا.
فوالا. ريحتها تهب. كم ساعة باش يحكملك في الوجه تاعك. قلت لكم هذا راهو يشيح الوجه. قبل ما تستعمليه واش ديري؟ فوالا اي زيت اللي عندك، زيت اللوز ولا بون. moi je mets à côté de l'huile اليو بون. اي زيت اللوز، زيت تاع الكوكو هذاك وسي، هذاك تاني سي افيكاس وسي سورتو في الشتاء للشعر ولا للكور ولا لاي بلاصه وسي، تاني حاجه ملاحه بزاف. اون بلوس الزيت هذاك اللي نعطيه لكم واحد الوقت وسي هنا يتباع اون فرانس، تاني سي زعما كيما يقولوا المراركه حاجه واعره. حاجه واعره، ينحي لي سيكاتريس تو لي فيرجيتور تو وسي تمسحي بيه. فوالا دوك نعطي لكم انا الزيت تاعي اللي نستعملو قبل ما ماسك. فوالا انا بون عندي الويل هذا دو غيرلان. فوالا الويل دو غيرلان ونستعملو في الكور تاعي كامل، ونستعملو ساعه في وجهي. فوالا باسكو قلت لكم هذا الواحد التقشير. فوالا شويه تعملي فيه دو كوتون. فوالا تمسحي وجهك. فوالا ريحته تهبل. فوالا تمسحي وجهك نورمال عادي. فوالا قلت لكم اي زيت سي با اوبليغاتوار، يعني زيت معين، زيت اللوز، زيت الكوكو. داك تاني اللي نعتو البيو داك واحد النهار نعتو، عندي ان فيديو قديم تاني بس نعتو. اي حاجه تسمى تكون دهنيه تعملي وجهك قبل ما ديري هذا لو ماسك تاع القرفه والعسل. فوالا اي ابخي يعني شوفي ديريه بحيله باسكو او كله يتعلق. وديري في وجهك كامل، يعني ريحته طيبه وكل شيء ريحته ملاحه. تعملي في وجهك كامل وتخليه بوندون 5 مينوت. فوالا حبايبي فوالا زدت خليته بوندون 5 مينوت كيما قلنا. فوالا اي ابخي تبداي تقشري فيه. فوالا فوالا كوم سا كامل وجهها، سورتو وين لي بوطون باسكو قلت لكم هذا راهو سيتون انتيبيوتيك. القرفه هاي معروفه يعني معروفه يعني بحاجه ملاحه بزاف للكور تاع العبد ولا للجلد ولا كيف كيف. ينحي لي بوا نوار اوسي سورتو في لو ني عم بنا كل هاو تما وين يقعدوا، وتحكيه كيما كامل، تحكيه كيما هك بيديك. ما كلاش جو تيليز اون باغي ولا حاجه باسكو علاه باسكو ترو زعما لابو تاع الوجه زعما مش يعني سنسيبل اون تيليكا. الوجه لو فيزاج معروف يعني مش تكتري ليه بحاجه سينو جو في ان تروك مي لا مو جو في كو افيك مي مان. فوالا وين تكون لي تروك لا لي سيرني تو. فوالا تحكي كامل بيديك. اي ابخي moi j'utilise un truc et après نغسلو زعما. فوالا عندي لو اود روز، كاين لو اود روز المره الجايه نحكي لكم عليه. هذا شريتو من هنا اون فرانس
مشو غالي اوسي بزافيتو. كاين الحوانت سبيسيال ان شاء الله من بعديكا نهضر لكم عليه. اي ابخي دوسي مليح بزاف. regarde. فوالا تمسحي كامل. هذا مليح بزاف هذا. فوالا سي سبيسيال فيزاج كور. فيزاج بوكو بليس باسكو لو كور ما نستعملوش يعني غير جو سابا. وتمسحي وجهك كامل. فوالا بعد ما غسلت وجهي فوالا درت لو اود روز كيما شفنا عدت لكم توتالور. اي ابخي بديت نشفيه بقطن. فوالا دو كوطون يكون بروبر سي تو باش نعملو ان شاء الله الثاني وجهك تصحي فيه اورطوب. شوفي غوغار. فوالا انا عندي كلكو بوطون ان شاء الله دوك يروحوا. بصح قلت لكم كي ميم كون يزيدوا يخرجوا تحت الجلد ما تمسوهمش ما تبربشوهمش دوك يروحوا ان شاء الله وحدهم. ابخي نوليو للكوماج الثاني. فوالا توجور راني نستعمل هادي دو تي فير. سي كلير لو تي فير. فوالا فوالا وكيما قلت لكم دو ياغورت ناتور. ما تشوفي با زعما الكامل هذا جو بونس با. جو كرو تحطي 2 كويير و 3 كيما تشوفيه هكا. كي ديريه التاي الاخضر مع لا يورت ناتور اونغري تحبي تمعسي شويه باش يخرجوا لي في تاع التاي كوم سا. ريغارد فوالا باش يخرجوا لي في تاعو باش يعني يدير لي في تاعو في الوجه. فوالا بعد ما درت دوزيام كوماج تاعي. فوالا هاو تاي اخضر افيك ايورت ناتور. فوالا يتبليكي جو كخوا با بالبانسو باسكو سا مارش بلو. فوالا اي ابري كيما انا باغ اكزومبل ندير فوالا يعني اداه بالنسبه للدوزيام كوماج ما يقدرش يلصق في الوجه. انا حنحطو حطيتو توجور في دو كوطون. اي ابري فوالا هاي الطريقه تحكي بيه وجهك كامل. فوالا حتى كي يحصلوا كعبات كيما هكا سي با غراف. سي با غراف وتحطيه. فوالا فوالا كامل وجهك وتخليه كيف كيف بوندون 5 مينوت. فوالا حبايبي فوالا رجعت لكم بعد 5 مينوت. فوالا انا نعطي لكم الطريقه يعني او كاين لحظات يلصقوا كاين لا مي لوطخ اللي ما لصقش فيهم افيك لو كوطون ولا افيك دي كومبريس ستيريل. ما جو بريفير دي كومبريس ستيريل سي ميو. بصح التاي لازم يقيس وجهك وتحكمي تحكي بيه كامل. ديجا وجهي بلا ما غسلته. فوالا كاينه زعما كاينه ظهرت لي شويه كا وجهي ولا كلير زعما شوي ولا البشره ولات كلير قبل ما كانت.
فوالا. اي ابخي ماتنون تغسلي وجهك نورمال بمهما فوا تغسليه كيما العاده. كل واحد زعما كاين دو سافون، كاين دي جيل، كاين كلشي. انا كما عباكم توجور بماء نستعمل منه ومن صحه نوتريجينا توجور. ولا كاين حوايج اخرين اوسي كيما تاع المره اللي فاتت نعرضهم لكم. جاشتي ا ليدل اوسي فوالا بفضوا لي دوكا سي كلير. ماتونون دوك جو لاف مون فيزاج افيك نوتريجينا نورمال ونعطي لكم مون ريزولتا. فوالا حبايبي بعد ما غسلت وجهي فوالا نيتوايتو مليح فوالا. كاين زعما كاينه حاجه تبدلت في الوجه باينه، حتى قلت لكم حتى اندري البيوضه كيما نقولوا حنا فوالا. فوالا ها وجهي هاو تنقى كيما قلت كيما نقولوا حنا افون. اغسل وجهك ونقيه انت راه متلاقي بيه فوالا. الوجه هو سورتو تاع المراه هو كل شيء فوالا. قلت لكم ميم روغارد هم زادوا بانوا لي هنا ميم كيبانوا لي غير ما نبربشوهمش باسكو علاه باسكو هذوما اللي عملتهم هم يعملوا لي في تاعهم ان شاء الله فوالا. ما جو في ريان ماتنون باسكو ما نعملش يعني اون كريم اللي ما نستعملها ولا سيروم اي تو. نخلي كيما هكا باش لي ماسك اللي عملتهم باش يخشوا لي بيان في لابو. ان شاء الله تجربوهم وان شاء الله يجيوكم يعني تتحصلوا على نتيجه ملاحه فوالا. je vous embrasse tout le monde bah voilà. والناس اللي طولت عليها نقول جو سوي تري تري ديزولي bah voilà. وان شاء الله يا ربي قدرني ربي سبحانه نطلع عليكم ساعه بحوايج كيما هكا يكونوا ملاح ويكونوا مفيدين. بوسه للناس كل سورتو الناس اللي تحبني.